مرحبا حبيبي، شلونك؟ وجهك مألوف. حياتي. احس روحي ما اعرف وين شايفتك، كلش كلش. شكرا. شلونك؟ الحمد لله، شلونك انت؟ شوية تعالي وجهك الكاميرا، مرحبا. مراحب ست فاطمة الورده، فدوى قلبك. شنو يصير منك؟ اخويا. يا عيني، الله يحفظ، ما تشابهون. ممكن. تعالوا شوية تقربوا علينا، حمزة يقول تقربوا، خلي يشوفك حمزة، خلي يشوف ليش انقلب الحمزة ليش؟ يلا هيات. هسه انا اسالكم ان هم يتشابهون مشاهدين ولا ما يتشابهون؟ انا ابد ما حسيتهم اخوان، توقعت انهم زملاء عمل بصراحه، لانه ما بيناتكم اي شبه. اي، الله يسلمك حبيبي، شكرا عمري. زين وياك؟ اي، الحمد لله. حنين؟ كلش، اي والله. وهي شلون وياك؟ شلون؟ شلون هو وياك؟ لا اكيد هي اخت، حتى لو تغلط انا اسامح، واجب علي. هاي شو هو، حتى لو انت تقولين عليه حنين هو يقول حتى لو تغلط اسامح. اللي يسمع يقول 24 ساعة انا دا اغلط. لا، واجب الاخ انه يسامح، اكيد انه يكون بدال الاب. اي والله، حنين يعني. يا عيني، اي. تنطبيك فدوى العين. زين، دائما انت تونس خواتك، تطلعهم، تطببهم، لو بعيد عليهم؟ لا، اكيد، والدليل انه انا جايبهم الان، هي وزوجتي وابني، انه جاي اونسهم بالعامريه، وان شاء الله يا ربي اتمنى العامريه تصير بعد احلى واحلى واجمل بناسها الطيبين. ان شاء الله، تحياتنا لكم. شكرا. حبيبتي، تحياتنا لك عمري، شكرا. خليني اعطيكم هديه. اوكي، لا تروحين، تعالي خليني اعطيك هديه، تعالي حبيبي انت. هذه هديه من عيادة الحديثي beauty center بالدوره بشارع ابو طيارة بالخدمي، تخابريها وتحجزين تروحين ترتبين وجهك. يعني حبيبي، شكراً. مقدمة بسيطة طبعا للشاعر عمار الحسن، تقول: حياتنا. تسألني تعرفني منو، راجع لي ذاكرتك، جاوبته ما أعرفك أبد وبعمر ما شفتك، ويسألني شيبك شو كثر والدنيا تعبتك، قلت له تقدم بالعمر مو لأن فارقتك. على راسي مع.